روايات وقصص وحكايات وأمثلة كل يوم عم بتراود ذهن المواطن اللبناني. Sun shines brightly through the window. في صراع ما بين الحب واللا حب. Day has broken but I'm staying here. ما تكونوا followers، خلي كل واحد منكم يكون leader. بده يرفع الصوت ليقدر يواجه. وقد ايه بعد لبنان قادر يتحمل ويصمد. انت عم تعبري عن وجع كل اللبنانيه. الشعب اذا بيتحد وبيتوحد كل شيء بيمشي حاله ونوصل لنتيجه نعمر بلد مزبوط. وطننا اسمه لبنان. لازم يكون في عنا امل انه لبنان بده يرجع يوقف على اجريه. لبنان بقي بقي لبنان قوي برئيسه فخامه الرئيس. على المكشوف مع دانيال الحسيني وضيف الحلقة وزير الصحة السابق الدكتور محمد جواد خليفة، الليلة 9:45 المساء مباشرة على ال OTV.